السلام عليكم ومرحبا بكم. وصفة اليوم لكيكة أو ممكن تكون كتحلية مع العصير أو للكوتي مع هكداتاي، تجي بنينة أفضل ملي تشريوها من برا. جو سوي سيغ كي تجربوها تعجبكم. بلا ما نطول عليكم نخليكم تشوفوا الفيديو، فرجة ممتعة إن شاء الله. نبداو في الأول بالكريمة لأنني خاصني تبرد. عملت لتر من الحليب، 3 ملاعق كبار من الفارينة اللي هي الدقيق الأبيض، و3 ملاعق كبار من مايزينا اللي هو النشا. في نفس الوقت راني نخلط باش الكوار ينحلو. انا في هذه المرحله راني عاد ما قديتش النار. نضيف كذلك السكر من 4 الى 5 ملاعق، كل واحد كيفاش يحب الحلاوه. اللي يحبها ناقصه ينقص السكر، واللي يحب زياده يعمل 5 ملاعق من السكر، 5 ملاعق كبار. في هذه المرحله قديت النار وراني نحرك. النار تكون متوسطه، نحرك حتى لتعقد هيدا. في الاخير نزيد ملعقه صغيره من لافاني، وكي تغلي الغليه الاولى نطفي عليها النار كما اللي راكم تشوفوا. هيدا الغليه الاولى اللي تغليها نطفيو النار، ونعملها في اناء اخر ونغطيها بلاستيك غذائي ونخليها تبرد مليح برا. من بعد نعاود ندخلها للثلاجه نخليوها تبرد جيدا. نمر الان لطبقه الكيكه اللي فيها 4 حبات من البيض، وكأس من السكر، وملعقة صغيرة من لافاني، ورشة من الملح، ونخفقوها جيدا حتى اللي يضاعف الحجم تاعها. ممكن تعملوا هذه المرحلة غير بالفوي، بالدراب اليدوي عفوا، حتى اللي يضاعف الحجم تاعها. نضيفوا نصف كأس من الزيت وكأس إلا ربع من الحليب. لما نضيفوا الحليب غير يتخلط شوية مع المكونات ونحبسو، ما نزيدوش نخلطو بزاف. الآن نضيف كأس ونصف من الفارينة وساشي ظرف 10 غرام من الخميرة الكيميائية. نغربلو كل شي هيدا، ونزيد ربع كأس من الكاكاو اللي هو حوالي ملعقتين 30 غرام من الكاكاو. اي كاكاو تكون نوعية تاعو عندكم ممتازة ضيفوه، وغير بالفوي تاع الدراب ونخلط هيدا حتى اللي يتجانسوا المكونات. والسر باش اي كيك يجيكم خفيف ضيفوا له ملعقتين من الخل او عصير ليمونه. نخلطوا الخل مع خليط الكيك، نخلطوه جيدا حتى اللي يتجانسوا المكونات. دهنت الصحن اللي يدخل الفرن بالزبده. انا نحب ندهن توجور بالزبده، تعطي مذاق رائع للكيك. ورشيته بالقليل من الفارينه ندورها على كامل الصحن كما موضح في الفيديو، ونحي هذاك الزائد من الفارينه. توجور نحيو هذا الزائد من الفارينه نرفدوه مليح. ممكن تعملوا اي صينيه تكون عندكم متوفره في البيت، ماشي صحن هيدا بيركس، صينيه تكون مربعه مستطيله، تكون القياس تاعها 30 الى 35 سنتيم الماكسيموم. ندخلها الفرن اللي راه سخون على 180 درجه، نحطها في الرف الوسطاني، ما نقديوش النار من الفوق، من التحت فقط. الان نحضروا الخليط اللي نسقيو به، اللي هو متكون من الحليب ونسكافيه. عملت كأسين من الحليب وملعقة صغيرة من النسكافيه. خرجت الجاتو من الفرن بعد حوالي ربع ساعة إلى 20 دقيقة، كل واحد والفرن تاعو. راني نسقي فيه بالحليب يكون بارد، لذا النسكافيه ما دابت ليش. نسقيوه هكذا مليح ونخليوه يتشرب ويبرد على جنب. الآن نمروا للكريمة اللي خليتها بردت ساعة كاملة في الثلاجة. ممكن تعملوها بالباتر أو هيدا بالبيترا. تزيدوا عليها كأس من الشانتيي وتخليوها تنخفق حوالي 5 إلى 7 دقائق حتى اللي تولي كوم الموس. في هذه المرحلة لابد من الباتر، هو اللي يعطينا القوام المناسب للكريمة. من بعد ما انخفقت حوالي 10 دقائق مباشرة نفرغها على خليط الكيك وندخلها للثلاجة. مرت عليها حوالي ساعة أخرى في الثلاجة، ممكن تخليوها حتى أكثر باش الكريمة تزيد تتماسك. وراني نبشر عليها القليل من الشوكولا، هادشي اختياري، ممكن تخليوها هيدك أو تزيدوا أي مكسرات تكون عندكم متوفرة في البيت. الكريمة تتماسك أكثر إذا خليتوها ساعات أكثر. أنا لضيق الوقت خليتها ساعة كاملة في الثلاجة وقسمتها. بما أن فيها الفارينة، هاد الكريمة فيها الفارينة، القوام تاعها ما يجيش متماسك بزاف، ما تبرد يقعد القوام تاعها خفيف، عكس النشا او اللي هو المايزينا يعطينا قوام كي تاع الفلون. هاد الكيكه تنتكل بارده جد منعشه، الحقيقه تفاجئ، تجي مشربه مذاقها روعه. جربوها وكتبوا لي تحت في التعاليق ارائكم اللي تهمني وتفرحني بزاف. ممكن كذلك ترسلوا لي صور تاعكم على صفحتي في الفيسبوك طبخ فنون. بيان سور اذا عجبتكم الوصفه ما تنسوش تعملوا لي لايك، اللي يدخل اول مره يعمل اشتراك، فعلوا الجرس اللي بجانب اشتراك ليصلكم كل جديد. الى فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في رعايه الله وحفظه. السلام عليكم.